بصي يا ست الكل، تعالي أقولك على وصفة لو عملتيها مرة هتطلب منك كل أسبوع. كباب رول بيتي بطعم المطاعم، لحمة طرية وساندويتش مظبوط من أوله لآخره. ركزي معايا بقى وكل تكة هقولها لك هتفرق في الطعم. أول حاجة نجيب 1 كيلو لحمة بقري ونقطعها مكعبات، والأحسن تكون من وش الفخدة أو الكتف علشان تطلع طرية، ونفرمها في الكبة فرمة ناعمة. بعد كده نجيب 2 بصلة كبيرة نضيفهم على اللحمة، ونضيف معاهم نص كوب زبادي، ونحط ملح حسب الرغبة، معلقة صغيرة بابريكا، نص معلقة صغيرة فلفل أسود، ونفرم الخليط كله مرة كمان. نعجنه بإيدينا حوالي 5 دقايق، والعجن هنا مهم علشان البروتين في اللحمة يمسك المكونات ويخلي الكباب طري ومتماسك. نجهز ورق الزبدة، نفرد ورقة ونحط فوقها كمية من اللحمة، ونغطي بورقة تانية، ونبدأ نفرد بالضغط أو بالنشابة. تكة مهمة جدا، خلي السمك مش تخين، كل ما كانت رفيعة تستوي بسرعة وتجيب نتيجة حلوة من غير ما تنشف. نفردها في شكل مستطيل. ولما نيجي للف الكباب رول، ركزي في الحتة دي لأنها اللي تخلي الشكل يبقى مظبوط زي المطاعم. أول حاجة، فرد اللحمة لازم يكون بين ورقتين زبدة، ده يمنع اللزق ويسهل اللف. خلي السمك رفيع ومتساوي من كل حتة علشان التسوية تبقى واحدة. واوعى توصلي للحافة، سيبي مسافة صغيرة علشان اللحمة ما تطلعش بره وانتي بتلفي. لفي بهدوء وبضغط خفيف، لا تشدي قوي ولا تسيبيه سايب. وأول لفة ركزي فيها لأنها الأساس، لو ظبطت باقي الرول هيظبط لوحده. نساوي الأطراف ونشيل الزيادات علشان الرول يطلع مظبوط في الشوي. نكمل باقي الكمية بنفس الطريقة. نرص الرولات في صينية متبطنة بورق حراري، ندخلها فرن سخن قبلها ب10 دقايق على درجة حرارة متوسطة، ونسيبها لحد ما تستوي. أول ما تلاحظي لونها تغير ومعاها عصارة اللحمة نزلت، تبقى كده استوت. في الوقت ده نجهز السلطة. في طبق نحط بصلة جوانح، طماطم شرايح، رشة بقدونس، عصير ليمونة، رشة ملح. رشة سماق، 2 معلقة كبيرة زيت زيتون. نقلب كويس، والتكة هنا إن السماق يدي طعم مطاعم شاورما مشهور ما تكسرهوش. نحضر الطحينة، نحط في بولة كوب زبادي، ربع كوب طحينة، 2 معلقة كبيرة مايونيز اختياري بس بيزود الطعم، عصير نص ليمونة، رشة ملح، رشة كزبرة، رشة فلفل. نقلب كويس، ولو الصوص تقيل نخفه بنقطة مية أو عصير ليمون علشان يبقى سايح كريمي. نرجع للكباب، بعد ما يستوي نطلعه ونشيل ورق الزبدة. ولما نيجي للتسوية، ركزي معايا في الحتة دي لأنها اللي بتطلع الكباب طري أو ناشف. ما تحطيش الكباب في فرن بارد، ده بيخليه ينزل مية وينشف. وسيبي مسافة بسيطة بين كل رول والتاني علشان الحرارة تدخل من كل الجهات. ما تقلبهوش كتير، أول ما ياخد لون من تحت وانتي شايفة العصارة طالعة يبقى كده استوى. نرصه تاني في صينية بورق جديد وندخله الفرن بس علشان ياخد لون. تكة مطاعم، ممكن تحمريه دقيقة في طاسة سخنة من غير زيت، يطلع طعم دخاني. لو لاحظتي إنه نشف، غطي الصينية بورق فويل دقيقة، هيرجع له الطراوة. ولو عايزة تحميرة مطاعم، دخليه شواية الفرن دقيقة واحدة بس وراقبيه بعينك. وأهم نصيحة، ما تكبريش حجم الرول، الكبير شكله حلو بس الصغير يستوي أحسن. بصي يا ست الكل، هنستخدم عيش أبيض أو أسمر عشان الساندويتش. نيجي للساندويتش، نفتح العيش،
نحط الأول سلطة، وبعدها الكباب، وبعدين الطحينة، ولو عندك جرجير ضيفيه، هيفرق في الطعم. التكات اللي هقولك عليها دي هي الفرق بين كباب عادي وكباب احترافي. لما تفرمي اللحمة لو سخنت منك حطيها 10 دقايق في الفريزر وارجعي فرميها، اللحمة الباردة دايما تمسك أحسن. ما تكسليش في العجن، 5 دقايق عجن يفرقوا جدا في القوام والطراوة. خلي الرول رفيع، التخين ينشف قبل ما يستوي من جوه، لكن الرفيع يطلع مظبوط. ساوي الأطراف كويس، الأطراف الرفيعة بتنشف أسرع، فخلي الرول متساوي من أوله لآخره. الفرن لازم يكون سخن قبل ما تدخلي الصينية، ده يخلي اللحمة تمسك فوراً وما تنزلش مية. وآخر تكة مطعم على الأصول، بعد ما يستوي دخليه دقيقة في طاسة سخنة من غير زيت، الطعم هيطلع دخاني زي المطاعم بالظبط. وبكده الوصفة خلصت، وكباب رول يشرفك قدام أي حد. لو عجبك الكلام والطريقة، ما تنسيش اللايك والاشتراك.